سي ياسو والليل يحلى الليل ما بننسى دواي يا ميك صارك ليل المحب ليطول الملقي تجمع محب تبعد محب وارواحنا تشقي بين البعاد والملقى كم قلب انكوح سياس والليل يهلا الليل ما ظن ينسى ريح اذكاري تهرشت والله يخبرني وش الجاري ليلو وسكت يا من يدلني على الذي داس والليل يا اهل الليل ما ظني انسى دواي أبد يا عم الشيخ وإن جو ماني بسألن عنهم أنت بس حطني على يمناك ولا يكون لك فكر بارك الله بيك وبيك يا عمي بلعون قول وفعل خلف يا عونك أريدك اليوم تسهر عند زعل ترى صويلح هو تعبان وباشر هو يسهر مكانك أنت تامر يا عم الشيخ إذا خلف تعبان أنا حاضر وشنه المتعبني أنا مش وراي حواس غير زعل وجماعة زعل زعل أمي معاها حق وعم الشيخ صايل معاها حق ملومهم ملوم غير نفسي أنا اللي ورطت حالي يا بنت الناس بورطة ماني قدها لا يا غنام اللي جود جوده يتممها يا غالي ماني حجر أنا بنادم بنادم من لحم ودم والعهد يا غنام أنت عاهدتني ماني قايل شي آني عن كلامي لكن جواي نار نار وتسعر أفكر ليل ونهار أدور على صرفة وماني لاقي وليه لقيت لك صرفة؟ يا معودة رايحين من النار اللي جواي تراني إن سولفتها تفضح ونخليتها جوا القلب تجرح حاشاك يا غنام حاشاك أنت الغانمين المثلك ما يستاهلون لك الخير المهم سولفي يا بنت الناس سولفي أريد لصرفة اسمع يا غنام زين مثل ما قلت لك أنت تامر يا أخوي تامر أركب فرسك والله معاك سلم على النمس يصل يا أخوي يصل you
ما قلت لي يا غنام، وش رايك بشوري؟ لا بالعون، هالشور ما هو شور. أنا طلقت يا غالية تابوتي جوزة الواحد الثاني. لا لا، إن كان عندك غير هالشور شوري علي، وإن كان ما عندك يا غنام. ما عندي، منين أجيب شور؟ ما غير أنا وإنت ورطنا حالنا بورطة ما لها حل. أنت ما عندك يا غالية، لكن أنا غنام. وش تريد تسوي يا غنام؟ سولف وريحنا يا غنام. أنا خايفة. لا تخافي يا غالية، الحل عندي ما هو عند غيري. يا غنام قول طمن بال الله يهداك. تطمني يا غالية، تطمني وريحي بالك. باكر بإذن الله تصلك علومة. ظلت عليك وحده يا ابو عيوف. اي سولف يا منا سولف. هذا يا طويل العمر ولا يهون من يسمع. لا انت غنام والازداد سمير اخلصنا منهم. اي وما بقى علينا غير انت. اني اي نعم انت يا طويل العمر. بالله ما عندك سالفة. اني اسولف لك يا طويل العمر، اني حكيم. مناع عنده حق يا ابو عيوف، انت لازم تشوف لك حرمة تدير باله عليك وعلى بيتك. جت منك يا مزعل. الحق حق يا طويل العمر، واللي كانت تخدمك ما عادت عندك. من بعدها عني يا سالم. ولو يا اخوي ابو عيوف، البنت صارت ملزومة برجلها وبيتها، وانت لازم تشوف اللي تلتزم بيك. الاكبر منك يتجوزون وانت ما عايزك شيء. يا سالم تريدني بعد كل هالسنين والشيبة والكبرة البس جبة حمراء؟ لا تقول لي ولا اقول لك، البيت ما تعمره غير حرمة. يا جماعة الخير، ان كنكم محبين صدق شوفوا لي صباب قهوة يقعد قبالي وجزاكم الله عني كل خير. القهوجي تلقاه، لكن انت والقهوجي ما تحتاجون للحرمة اللي تعجن وتخبز وتفرش وتدير بالها عليك. جبتها مزعل حكيم. يا ولدي إن كان بحياتك سر سولف، تراني أنا أمك وهذه القاعدة حرمتك. ما من سر يما، ما من سر. تشكي من شيء؟ صدري يمه أحس بخناجر تلعب بريتي لعب. بعيد الشر يا ولدي، بصدري ولا بصدرك. يا ولدي لا تقعد على العلة، شوف لك طبيب. وين الطبيب يمه؟ يا ولدي عند خوالك طبيب ما يلتقى أخوه، أسفر لعندهم. بالعون جبتيها يمه، طبيب خوالي ما جاء على بالي بنوب. اسمع يا غالية، يا عونك جهزي لي متاعي يكفيني 3-4 ليالي. تامر يا غنام. لو بقيت وحدك يا صايل وضاقت بيك الوسيعة، ما حسبت حساب هذا اليوم. القهوجي تلقاه، لكن انت والقهوجي ما تحتاجون للحرمة اللي تعجن وتخبز وتفرش وتدير بالها عليك. هي بالله، هي بالله يا مناع تحكي الصدق، لكن يا ضعيف البخت وين ألقى الحرمة المناسبة؟ البنت مزيونة وطراد والفن من يتمناها، لكن لا، خلف خلف حاط عينه عليها. زين هو حاط عينه عليها، لكن البنت بعيونها اللهفة علي أنا
إيه علي أنا. لا لا تغلط يا حماد، لا تغلط يا حماد. أنت وين؟ خلف وين؟ خلف ولد الديرة، وأنت واحد ما ينعرف أبوه منه. ثم يا جيل للعقل، نسيت أنك راعي غنم عند أبوها؟ يبا ما أبريه، حواس لابد ما يكون له ضلع. يا بنيتي يا بنيتي، المثل قال لا يبغضت لا تدهر. لو زعلي عرف إن حواس له ضلع بشي كان قر وخلص روحه. يبا الله ما نشاف، لكن بالعقل نعرف. والقصد يا نجود، ريثهم اللي ما علم عليه من هو؟ مثله مثل الذيب مثل النمس. أسامي ليه؟ هو احنا عرفنا أي ذيب وأي نمس؟ قلبي يقول إن حواس لابد ما يكون له ضلع. والله يا نجود ترى هو مكروه مكروه، لكن ما من دليل عليه. السلام عليكم. عليك السلام ورحمة الله. هلا بحواس. بل مهلي، من هو المكروه اللي تسلفون عليه؟ ومن هو غير زعل اللي ما يفعل يقر على جماعته؟ قلت لك خلني أحذر عليه، تخليه يقر غصبا عنه. ما هي محوجة يا رجل، مهما طال الزمن لابد ما يقر ويعترف بكل شيء. تريد الصحيح يا عمي؟ قول يا حواس. أنا خايف من تالي هالسالفة، ما عندي صبر، ودي أحذر عليه بهالحفرة وقطعه وصل وصل. ما الله وازه يا ابن الحلال، ترى ما حد متضايق غير هو، مرجوعه يعد الصحيح ويقر ويعترف بكل شيء. عافية على هالصبر اللي عندك وطولة بالك. طولة البال من الرحمن يا حواس، والصبر مفتاح الفرج، ولا انت نسيت؟ لا ما نسيت، لكن الخايس المثل هذا ما ينصبر عليه. انت نسيت شم راس غنم من باق مني ومنك؟ لا بالله ما نسيت، لكن راس الخيط صار بيدي يا حواس. خايف من قطعة الخيط؟ لا لا لا، من هالناحية تطمن، الرجل بين يدينا ولا بد ما نعرف الحقيقة. الحقيقة عندك يا زعل، وما يفكك غير الصحيح اللي ورا جماعتك. من هو يا رجل؟ انت ما عندك لله، اني ما اعرف غير الذيب والنمس. اي زين، تعرف رجل ينقال له حواس؟ حواس؟ اني مثل ما قلت لك بهالديرة كلها ما اعرف غير الذيب والنمس، اما حواس هذا لا عمري شفته ولا حتى سمعت به. الله لا يسامحك يا هالذيب. ايه تريد تا ينكسر قلبي عليك؟ ها لا، هذه لا تسمعها لا تسمعها، وريد احذر عليك يا زعل. تصين شي يمه؟ سلامتك يا ولدي، تروح سالم وترجع غانم. الله يسلمك. وانشد انشد عن اخوك. ان شاء الله يمه ان شاء الله. وانت يا غالية توصين على شيء؟ سلامة عمرك يا غنام. الله يسلمك، ديري بالك على الوالدة. الوالدة بعيني، تطمن. يلا نسلم عليكم. مع سلامة الله. الله معاك. الله يبارك بكم جميعا ويجعل ايامكم دائما فرح وسرور. بوجودك يا استاذ سمير. يا جماعه الخير، باكر غداكم وغدا باقي ربع عندي بالبيت. كفو كفو. وبعد باكر عندي
أو ترى ما نجيت وأزعل منكم. ها أنا حكيم. يا جماعة الخير ما خليتوا لي حصة. يا أخويا سالم عندك بعد بعد باكر. يا جماعة يعني هيك فعلا أنتوا عم تخجلوني؟ لا بهاي مالك حق يا أستاذ، هذا واجبنا يا أخوي، وما سمعت القال كون نسيب ولا تكون ابن عم وانت الحين نسيب. تسلم يا جماعة. جيمس تسلموا. عجل وين النية يا غنام؟ الشكوى لله يا عمي صايل. خير يا ولدي خير، أنا من زمان حالك ما هو معجبني وانت ساكت. صدري ماذيني يا عمي، أريد أن أجم خوالي بعندهم طبيب فاهم. إيه يا ولدي إيه، إيه المثل يقول خذ من عبد الله وتوكل على الله. زين يا عمي توصى شيء؟ سلامتك، أداي ما ينسكت عليه يا ولدي بمان الله. يلا سلم عليك يا عمي. سلم لي على الجماعة ولا تطول الغيبة. إن شاء الله يا عمي إن شاء الله. ما توصي شيء يا عمي؟ بالسلامة. الله يسلمك. بالله ما تستاهل يا غنام، على الله. أني لا رحت ولا جيت ولا يعنيني هالأمر بشي. لا يعنيك وغصب عنك. وش وجه من الشيخ صايل؟ وش وجه من بنته يا قليلة العقل؟ وش وجه من الزاد سمير؟ هاي أنت رحت، أنت ما سد. لا أني بهاي ما سد، أنت حرمة وتروحين تباركين الحرمة. خلك يا مناع، عفيني قلبي ما يطاوعني. يا غزالة لا تخليني أرد لعقلي الأول، يا تراجع تعرفين الصحيح. يا مناع ولا كلمة، قلت ليش تروحين يعني تروحين. يلا زين أروح بيدي؟ لا لا تروحين بيدك، أخذي أخذي ثوبة جديد وأنا أجيب لك بداله. انت الكل تقول كسر ضلعاك، اثبت على قولك وظل راهم، خل الصبر عونك على بلواك، تلقى الفرج ساعة ترد سالم. فاز وتربح من مشى ممشاك، والله معك ما يترك الغانم. غالية شفتي لي الدوق وين هو؟ لله يا عمة، أقول الحين ما هو وقت غزل صوف. ضايق خلقي. زين شو رايك نروح انتي فضة عند عيوف؟ انتي نسيتي إن ما سلمنا عليها؟ واجب، لكن نسلم عليها بيدينا، لزوم ناخذ لها شيء؟ صندوقي مليان يا عمة، ناخذ البيه النصيب ونأدي الواجب. أصيلة أصيلة يا بنت أخوي. يا بنت الحلال، شغلة إجبار كسر أقدر عليها، جرح بسيط أقدر أداويه، لكن مرض الصدر والجوة ما هي شغلتي. لا يا مزعلة، هذه واحدة على نسيبك، الزوم تطببه أنت بالأول، ليه عجزت عنه؟ ساعتها يشوف غيرك، إيش تسوى حياتنا لما الناس تعرف إن غنام يتطبب بديرتين ثانية؟ مكلي الله يا فطيب، وكل مين عقله براسه يعرف خلاصه. هذا لون غنام غريب عنك، لكن نسيبك ويسويها سوى. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا مضعوفة البخت انت مال على سانتين. الحق حق، والمهي راهما تزعل، الزوم يشاورك ياخذ رايك، انما يسويها سوى. اسمعي اسمعي يا فطيم،
الهرج هاز انسمع به واحد غيري الا لسانش العاصر الشاز اقصه بالزو خلينا بحالنا وما يعنينا باقي السوالف. اني حكيم اني حكيم اخيار الامور تعجب اهلها غير انا بشانك. ايه اني حكيم. ما شاء الله يا ما شاء الله. قمر قمر يا هلا بعمتي يا هلا بغاليه. ألف مبارك وخيا. يا هلا يا هلا. أي قمر يا عمة قولين قمر. عيوف تقول للقمر حضر يا قمر تقعد بمكانك. إيه يا غالية شوي شوي علي إذ بي قمر بالدنيا هو أنتي. بارك الله بيك. إلا صحيح هي وين غزالة؟ غزالة غزالة زعلانة. أدري ليش زعلانة. زعلانة لأنه خدنا غالية الغنام. ما تدري انه البنت المزيونه كل الناس تمناها وتالي ما تلا ما يفوز بيها غير راعي النصيب. هالحين يلا دارت لي قذوها على قد عقلها. حنا ما احنا زعلانين منها. المهم غاليه صارت عندي وماني سائله عن الدنيا كلها. ما قلتي لي يا عيوف شلونك؟ الحمد لله. انت شلونك؟ الحمد لله وخيا بالف نعمه. نطلب من هالكريم يرد لنا الغياب وحنا وانتي بالف خير. الغياب عجل حد غاب غير حماد؟ غنام يا بنيتي. هاي غزالة شلون شفتي العروس؟ بخير الله يسعد الناس كلها وحنا من جملتهن. أشوف كلامك رخو. ما تهنيت بالقعدة طبن علي وجوها الرخم فضة وغالية. رجعنا للسوالف المكسرة. إيه؟ أظن الناس صارت بسابع نومة. إيه معاك حق. اسمع نعم. أنا جاي مروح وندير بالك. لا تهتم أنت روح وأنا عيني عليك. زين عندك شنت يا سمار الليل. حواس حواس يا صويلة حواس. حواس ايش جابك تالي هالليل؟ ايه ما جاني نوم قلت اجي اتعلل معاك. ايه هلا بيك. عليم الله انك جيت بوقتك يا اخوي. النوم يتكسر بعيون وخايف. يا رجل يا رجل الدنيا مان مطمئنان ما تقول ليش مخوفك. ايه الدنيا وحالها يا اخوي. الشيخ حمدان حط امانة برقبتي. ايه يا صويلح ما بثقل من الامانة يا اخوي. ايه خاف انك تتمهز علي يا حواس. لا لا يا صويلح لا. البين وبينك ما يعرفوا الا رب العالمين. ايه خلك من اللي فات حنا ولاد اليوم. واني ماني قايل شيء ولا كلمة ولا كلمة. ها ولا كلمة. اسكت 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 اخوي اسكت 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 اسكت. اقعد اقعد وسلم لي بارودتك. من انت؟ ما هو شغلك
سلم لي البارودة. أي بارودة؟ من أنت؟ أنا خوي أسير زحل، جيتك بشغلتين، البارودة وروحك. لا يا رجل، ابعد بارودتك عني، انا مالي ذنب، هم اللي اعتدوا عليك. لا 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 يا رجل، ابعد بارودتك عني. لا يا رجل، باروده باروده، لا لا باروده. باروده. حماد حماد، ايش بيك يا اخوي؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. حلمي شين. علامك حلمي شين يا عمي. يا خير، جاني رجل وحط الباروده في صدري. اشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله. اشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله. زين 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 يا حماد، قم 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 اشرب شويه مي. انا قلت ايش صار؟ قم يا اخوي قم. اللهم لا حول ولا قوة إلا بالله. ولا وقف عندك يا صلح. دير الله عليك يا زعل. يا هلا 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 يا هلا يا هلا بالخو. يا اخوي البلية هذا شو نسوي به يا حواس؟ هذه منك حواس؟ الحين عرفت يا صويلح، جاك الموت يا تارك الصلاة. اسمع يا صويلح، هذا آخر ساعاتك، انت اديت واجبك ولزوم تموت. لا يا حواس لا يا حواس لا يا حواس لا يا حواس، كل شيء إلا الموت. أحب إيدك، أحب رجلك، أحب رجلك تعف عني. أنا خويك يا حواس، ونيرات الذهب، النيرات موجودات حول الرجم، موجودات حول الرجم فوقهن حجرة كبيرة، زحزحها إيه وخذن لك، ولك علي إن فكيتني لعيش تالي عمري خاد منك. وش رايك يا الذيب؟ الأمر لك يا حواس. اسمع يا صويلح، أنت خدمتني بزمانك، ها؟ ها؟ ومدها وما ينسى المليح إلا ابن الحرام.